عايزة حل أمثل علشان العين المهببة عندك من غير فتح وقفل البوتاجاز وتقعدي تشيليه، أو حتى تجيبي الراجل عشان يعمله وفي 5 دقايق بس تكوني مخلصاها. اسمعي الفيديو ده وهتعرفي ايه السر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو ده او الطريقة دي انت اول مرة هتشوفوها على اليوتيوب، لان انا بصي هي الفكرة دي جات لي ولما لقيتها نجحت معايا جدا فقلت لازم ان انا اعرفكم ايه هي. ازاي ان انت لو عندك عين مهببة بتبوظ الحلل بتاعتك، فازاي ان انت تعمليها. فطبعا انا دخلت على اليوتيوب عشان اشوف ايه الموضوع ده، وعلى جوجل لقيت كل واحدة بتعمل ايه، بتقوم شايلة البوتاجاز ده كله عشان تشيل وتنظف تحتها وتعمل شوية حاجات وتشيل كل حاجة وتبهدل الدنيا، وتقعد يجي ساعتين تفضل تعمل الحركة دي. فطبعا مستحيل ان اي واحده هتعمل الحركه دي الا اذا كانت مضطره جامد، يعني تلاقي كام عين عندها كده. ولو رحتي قلتي راجل بيصلح البوتاجاز يعني تعالى عشان تعملي كذا كذا كذا، هيجي بعد امتى وبعد مده، والموضوع هيبقى صعب جدا جدا، وانتي عايزه ان انتي تخلصي بسرعه. فلقيت بصيت على الفيديو بتاعهم كويس جدا، لقيت ان هم عبارة عن ايه، ان هم بيشيلوا اللي هي الجزء ده، بيشيلوه خالص، بيشيلوه وبعد ما بيشيلوه بيقوموا منضفينه من جوه خالص. طيب سألت نفسي، طب انتي لما بتيجي بيعمل كده ليه؟ فرحت شايلاها كده وقلت انا مثلا لو شلت دي عندي كده ممكن يكون في حاجة من جوه هنا هي اللي مصدية، ممكن يكون في حاجة من جوه دي هي اللي عاملة ده كله، وهي اللي تكون عاملة الهباب اللي بيبوظ الحلل. انا حلل كتير قوي باظت عندي، ومهما تغسلي فيها بعد كده على فكرة مش بتتصلح خالص، ولو اتصلحت ما بتبقاش زي الاول خالص. فقلت خلاص مادام هما بيفتحوها كلها عشان يشيلوا الحاجة دي، طب ما انا اجيب حاجة تشفط الحاجة دي. فقلت خلاص المكنسة، انا لو حطيت المكنسة وشفطت وهجرب انا مش هخسر حاجة، هحطها وهجرب وهشوفها كده وهي بتشفط وبعد كده هشغل العين واشوف العين عاملة معايا ايه. جبت المكنسة بتاعتي بس شلت الحتة اللي قدام خالص، رحت واخدة العصاية اللي احنا بنحط فيها دي كده، ورحت شغلها يا بودا. بصوا شغلتها في النص وفضلت حطاها شوية بالطريقة دي، وفضلت حطاها شوية حوالي 5 دقايق. وبعد ما حطيتها ال5 دقايق رحت مرجعة عيني البوتاجاز تاني وشغلتها، واتفاجئت ان انا لما جيت شغلتها ببص لقيت العين مبقتش تهبب، يعني حاجة بسيطة خالص من غير فتح وقفل واي حاجة خالص، في الاخر سبحان الله راحت اتعملت في ثانية. يا رب تعجبكم الفكرة، لو عجبتك الفكرة لايك وشير وسبسكرايب للقناة عشان يوصلك كل جديد. ولو انت عملتيها ونفعت معاكي وكانت حلوة معاكي اكتبي لي تعليق، علشان كل واحدة عايزة تجربها والدنيا تبقى سهلة معاكي. الموضوع مش هيستاهل منك اكتر من ان انت تجربة، انت لا هتشيلي ولا هتحطي. افتحي العين واستخدمي المكنسة زي ما انا ما قلتلك وهتدعيلي.